وقف، خلينا نصور شنو غير الفيديو. ايه. الو، سلام عليكم. معود. اسمع التحشيش يا معود، راح بلمك وقف. يلا يلا. الو، سلام عليكم، الله يساعدك عم ابو رزاق، شلون اخوي؟ المقام حياتك عندك مبارك، يومك سعيد، كل عام وانت بخير. لا شو كنا اعترف هذا، الحمد لله شكرا. طبعا البضاعة وصلت، احنا البيتنجان صدرناه الموز خالص، عبينا وقلنا وزعنا على المناطق النامية. معقول المرحوم توفى؟ ايش وقت؟ شو محدث عليه ال40؟ ايش وقت؟ بعد سنة؟ ايش عجب؟ شو مستعجلين؟ ها، على مود اللطيفيه قال لك دزنا لكم ماريا وياها شامية، قالت انها هاي شو طلعت على الناصريه. اي والله اقول لك القضية الفلسطينية ما راح تنحل. هسه خابرني اوباما يدور على خارطة الطريق، والخارطه عندي، بس اكمل المثل ارجع عليه. رحمه الوالد قال لي صدق كذي ما صايرة قبل، خطيب رقبتك، ايش تحتاج بعد؟ لا تجي. يمني يمني. اذا انا بخدمتك، رحمه الله، حضروا لي غدا، الله عليك، ما اجي اليوم. اي والله اقول لك المسالة مسالة مبدا. هسه ليش هيك صير هيك؟ لا بالعكس، والله العظيم، لا الكريم، الله شاهد ورقيب. بسم الله الرحمن الرحيم. اما بعد، هنا لندن اذاعة طهران بصوت الشباب دار السلام وذكر محمد صبري. اي اكو ضربات قوية عنيفة صارت يمنا، فاتحة كلش قوية في بيت لحم، في بيت عظم، في بيت شحم، ما بالنسبة لبيت شريب هنالك اسلوب جيد. لا بالعكس، والله العظيم، بالله الكريم. هسه ليش اقول لك في يوم من الايام، قبل سنة من السنين، قبل شهر من الاشهر، قبل 33 كذا من ربع الحاجة الناس ركب فضيحة المشير عمرو اللبان رادم تكرر رحمه الصبري. تحيات نقلها للاهل، رحمه الله على ايش بها امك؟ صارت جلطة، الحمد لله وشكر الى الحمد. عمي هاي رازله فرحه، والله العظيم. شو راح نسوي العزيمة؟ اي بس باك علي على الورث، رحمه الوالدين. ايش فيك خلاص صاحبك؟ يلا يلا، اجيكم اليوم، اجيب القران، خلينا نقراها العديله. يلا ما يخالف، يلا ادعي لها، ادعي لها رحمه الوالدين. يلا خلي الله يسهل لي. يلا خدمتك. انت منو؟ يا العفو، عين الرقم غلط. يلا يلا اخوي، العفو العفو، انا اسف والله، اعتذر.